مرحبا، حتى فيديو تاني بالعربي، و راح أحكي عن الوضع بسبب الكورونا فيروس. هلا عندنا موجة تاني، وفي ناس مريضين كتير، و من بحية التشرين الثاني كان عندنا إغلاق خفيف. إغلاق خفيف يعني كل مطعم كان مسكر، وكل نادي الرياضة، بس كل أشياء تاني منفتح، مثل المحل والمكتبين والمدرسة وهيك. بس حتى كان صعب بالنسبة إلي، إنه كان بشتغل كتير كتير بالمكتب مثل عادي، بس كل شيء عندي أعمل بعد الشغل مثل الرياضة أو بشوف الرفقة، كان ممنوع. وحتى إغلاق خفيف مع بتاع إجراءات الفيروس، وعشان هيك من كانون الأول عندنا إغلاق بكافي، يعني كل شيء مسكر، إلا المحلات للأكل أو الصيدليات. وحكومة قالت إنه إغلاق إلا كانون الثاني، بس ما بفكر إنه في ناس مريضون كتير، و بفكر إنه الإغلاق راح يضل مثل ما بعرف أكتر من كانون الثاني. إيه، وأكيد أكيد ما منقدروا بشوف رفقة كتير، بس 4 ناس تاني من بس بيت تاني، ولازم منخلي مسافة، وبالمكان عام لازم منقلب كمامة. حتى مو صعب، بس بالنسبة إلي صعب إنه ما بقدر أعمل رياضة، ما بقدر شوفت رفقائي، حتى صعب. و هلا في موافقة اللقاح، و حتى سنة راح بلشوا لقاح المجموعات ختيارات، يعني نحنا لقاح للنحنا راح بلشت بالصيف، وإن شاء الله إن شاء الله مع حتى لقاح نحن حياتنا رح تصير أتي مرة تانية. مع السلامة.